انها دير الفعلة ديالها فواحد البيت اللي كانت كارياه في حي مبروكه نيت في سيدي عثمان، هي وجوج وليداتها. غادي توجد داك الشاقور، دارته في واحد ال sac كحل وغادي تخليه من مورا الغدا اللي هو الوقت اللي خاصها تمشي للدار ديال عبد السلام. غتهز داك ال sac وغتمشي عادي كأي نهار ديال الخدمة. غادي تدق على عبد السلام، غادي يحليها وغتمشي مباشرة للكوزينه، غتخبي داك ال sac تحت ال potager وبدات الخدمة ديالها عادي بحال حتى شي حاجة ما كاينه. عبد السلام من بعد الاذان ديال العصر غيقرر انه يصلي الصلاة ديالو في واحد الصالون اللي كان مقابل مع الكوزينة. فاش حط الصلايه وبدا تيصلي كان عاطي بالظهر لخدوج اللي كانت في الكوزينة. هنا اصلا اللي كانت عندها الفكرة من الصباح انها تقتلو، قررت تنتهز ديك الفرصة. فاش بدا الركعة الاولى والركعه الثانية غادي تجي نيشان تهجم عليه بداك الشاقور لراسو. عبد السلام.